طيب نكمل يا شباب مثال تاني على الهيستوجرام. لما يكون عندنا داتا كبيرة قوي ومش قادرين نستخدم الفريكونسي ديستريبيوشن الحاجات الأساسية بتاعتنا، فاحنا هنعمل ايه هنا؟ تعالى نعمل مثال ونحله مع بعض. لو انا عندي بيقول لك هنا ان احنا عندنا الداتا ديت للعيب الفيزبل للهوم رونز بتاعته، تمام؟ اللعيبه بتلعب للعيب الفيزبل يعني للهوم رونز بتاعته من سنة 2008. فانا عندي الداتا اهي. انا عايز احسب اول حاجة عندي اما الاقي داتا كبيرة كده، قلنا بنقول الدبليو، بنحط الرينج على النمبر اوف كلاسز. قلنا النمبر اوف كلاسز دي بجيبها ازاي؟ اللي هي كي. تمام. انا عايز ببساطه احل المساله دي ازاي. اول حاجه انا عايز اجيب الان، بعد الطول والعرض، واحد اتنين تلاتة أربعة، هنا أربعة، وامشي كده، واحد اتنين تلاتة أربعة خمسة ستة سبعة تمانية تسعة عشرة، بلاقيهم كام؟ 10. فبقول هنا ادي كده 10، بقول 4 في 10 ب40، يبقى عندي الان بكام يا شباب؟ الان ب40. يبقى انا عندي 2 نص ان لازم تكون اكبر من او تساوي ال40 اللي هي الان. ماشي، دي كي، 2 نص كي. تمام. طيب الكي ديت بجيبها ازاي؟ لما اقول 2 أس 6 شبه ما قلنا، 2 أس 6 هنلاقيها بكام؟ هنلاقيها ب64. فالستة ديت هي أكبر من أو تساوي ال40، فالكي عندي هتبقى ب6. طب لو حطيت 5 هتبقى ب32. 2 أس 5 ب32، هتبقى مش أكبر. فبالتالي ما ينفعش غير الستة اللي هي أول رقم بعد الخمسة على طول يعني. تمام. بقسم بقى، بجيب أكبر قيمة ناقص أصغر قيمة، 48 ناقص 26، أكبر قيمة 48 ناقص أصغر قيمة 26. وبعد كده بقسم على الستة اللي هي الكراسي اللي أنا جبتها، بيطلع لي الناتج ده، بقرب الناتج بخليه 4. 3 أس 66، الستة دي أكبر من الخمسة، فممكن تدي الرقم اللي قبلها واحد ونقرب. تمام. ولو أنت مش فاهم ازاي دي بتتعمل، ممكن تستخدم الآلة الحاسبة ولا يهمك أي حاجة. بعد كده هنمشي كل 4 أرقام. لو جينا شفنا أصغر رقم قلنا 26، فأنا هبدأ من عند كام؟ هبدأ من عند 25 رقم قبله بحاجة بسيطة، وأمشي كل 4 أرقام، من 25 ل28، ومن 29 ل32، ومن 33 ل36، ومن 37 ل40، وهكذا. تمام. وأشوف عدد التكرارات بتاعة الأرقام دي في الفريكونسي، وأبدأ أحط الناتج على التكرارات، وأقول مثلا مجموعهم كان 40. لأنه لاحظ دي مش كونتينيوس، لأن من 25 ل28 ما قلتش من بعد كده من 28 ل32، أنا قلت رقم تاني خالص من 29 ل32، فدي هتكون ديسكريت بار شارت يعني. تمام. طيب نيجي نكمل. اما اجي ارسم الجدول بتاعي، قلنا هيبقى من 25 ل 28، وقلنا ديسكريت لان هي مش لازقه في بعضها. ماشي. ومن 29 ل 32 وهكذا. دي النمبر اوف هوم. تمام. بعد كده بجيب عدد التكرارات اللي هي الارتفاع اللي عندي اللي بيكون في الباي شارت، فبشوف اول رقم اتكرر كام مره ب8، فاتكرر 8 مرات فبقى 6 7، بحطه بعد كده بحط ال8 واقف من الجدول واقفله لوحده، وهكذا وانا ماشي لغايه لما اوصل معاه هنلاقي القيمه بصفر، اللي هي بتاعت من 41 ل 44. فدي هتبقى القيمه بتاعتها بايه؟ بصفر. تمام. ببساطة احنا عملنا ايه؟ احنا حطينا القانون برضو، وبعد كده نفذنا نفس الكلام، قلنا أكبر قيمة ناقص أصغر قيمة وقسمنا على الستة. وبعد كده عملنا الرينج. الحتة المختلفة عن المثال اللي فات أو المثال بتاع الحلقة اللي فاتت، إن المثال بتاع الحلقة اللي فاتت كان continuous، لكن هنا احنا خليناه discrete لأن القيم مش لازقة في بعضها. خدنا قيم 4 مرات يعني كل 4 خطوات، بس بدأناها من 25 ل 28، وبعد كده بدأنا من رقم جديد من 29 ل 32. دي ببساطة.